السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بمقطع جديد بهانتر اكس هانتر، الفصل 394. وقفنا آخر فصل لما دخلوا على ذاك اللي جالس في الغرفة. أه وهو طلع للأمانة من أتباع مورينا الشايب ذاك اللي وجهه تقول كأنه استغفر الله العظيم. يلا بسم الله نكمل من عند الشايب. يقول لهم لا مانع المجيء إلى عندكم، لكن هل لي أنا أذهب إلى الحمام أولا؟ يقول لهم كمين يبغى يهرب الحمام هو مدخل. يقول كمين منصوب أخذ ورد من بين جانب الباب. وكما تعلمون كبار السن لا يستطيعون حصر حاجتهم للتبول. هي مسوي نفسه عجوز النار. يقول يقول تعال إلى هنا حتى لو استلزم ذلك أن تتبول في سروالك. كبير يا مايكل جاكسون، إني جاد ولست أمزح أبدا، لا يجوز، فلا أعلم ماذا سيخرج لو أطلقت لنفسي العنان. الله على طول رماه بسكينة، قالك حسستين لو أطلقت على أن نفسك ما هو. بالله ما تسوي، بتشخ عليهم بلبل وتقتلهم يا الحمار. طعنوا بالسكين في رجل الشايب، والشايب صحيح. يخرب بيت وجهه، والله وجهه يخوف يا أخي. والله شوف وجهه كيف. يو الله. أقول مؤلم إنك إنسان فظيع، كيف تفعل هذا بعجوز لم يمسك بسوء؟ آخ مؤلم. لا يسيل منك أي دم أيها العجوز، أين جسدك الحقيقي؟ سأرقنه ماذا يحدث حين تطعن سكين إنسان حقيقي. ولك الشايب والله صادق. الشايب ما نزف. يقول في الماضي كنت أصطنع حوادث السير لأحتال على أموال التأميم، ولما أبالغ في الصراخ والتلوي من الألم كان الناس الشرفاء يعتقدون أن إصابتي بليغة جدا. أصبح العالم مكان صعب حقا. ولك بدأ يختفي جسمه. يعني يعني لأن الناس صاروا يقفطون كذباتك الشاب المعفن. صار العالم صعب. يقولوا لا أكترث أنطق أين العريف وجسدك الحقيقي. العجوز جلس يضحك واختفى. كيف لبشر أن يختفي بلا أثر؟ هل له قدرة خارقة مثل أخينا؟ الحين رئيس العائلة الثاني يقول لهنريج اللي هو مايكل جاكسون: هل تركنا القضاء على عائلة للعناكب؟ وبعد أن وجدت هيسوكا لم يبقى سوى اللمسات الأخيرة حتى نخلص. فلندن العناكب أولا على مخبأ ونتركهم يعيثون فسادا. سأذهب لاستعادة تلك السكين. لا تدخل الغرفة. تمهى. اختفى. قالك واحد داخل، قالك استعيد السكينة اللي رماها على رجل ذاك. قالوا لا تدخل. قال له مايكل جاكسون لا تدخل. وقالوا حتى اثنين قالوا لا تدخل، بس سحب عليهم ودخل. ولما دخل اختفى. يقول تبا كما توقعت، الآدم اختفى. ولا بد أن هذا فعل من فعل من كان يختطف أفراد المافيا قبل فترة. إنه فخ يرسل كل من يدخل الغرفة إلى مكان ما. يقولك لا شك أنه فخ، لكن هذه قدرة شخص آخر، فيبدو أن نوبوناغا من العناكب قد قضى على الجانب الذي قتل أفراد المافيا. أحق ما تقول. كان العناكب يمكثون الوهلة في مكتبنا رفق بعض أفرادنا. الظاهر أنهم غادروا الآن بعد أن اتخذوا قرارهم، لكن رأس الجاني ونصف جثته لا يزال في المكتب. يبدو أن العناكب توصلوا كذلك لفكرة القضاء على فهمت. هذا مايكل جاكسون يقول فهمت. حتما سيجدون حلا لهذا الفخ. وأنا أيضا مايكل جاكسون يقول وأنا أيضا سأتحقق من بعض أفكاري الخاصة. عليك الحين القزم اللي دخل انتقل قدام باب. أنا ما أدخل الغرفة للتو، لماذا أنا أمام الباب؟ ولك واحد يجي طعنه على طول من ورا. ديم يا حبيبي.
مرحبا بهذا وصلت المستوى 21. قلت له، قال لي ايه انا تطورت. قول له مبروك مبروك، سأتكفل بحمل الجثة. يبدو أن نوعي هو التحويل. أرجو أن أكون باعثا، أرجو أن أكون باعثا. لا، التجسيد. طلع مجسد. تقول لاحظت أنا الكثير من المجسدين يستخدمون يدهم اليسرى. هذا آخر هذا آخر مخلفات هيمون تريفلوم. مهرب ومختال سابع. مستوى 21. سمعت أن فوكونتي وصل هذا المكان مباشر بمركز معالجة النفايات. نعم، أحتاج مساعدتك هنا يا شيف. هذا كاد كل من عندنا يبلغ المستوى 21. أنا الأوان تركيز أنتم أيضا على رفع مستواكم. مفهوم عليك. في ثنتين بنات صغار اسمها مونت بلانك توت مجسدة متخلصة من الجثث، عاملة في صناعة الأعلاف في المستوى الثالث. شيفون توتو مجسدة خياطة عاملة في صناعة الديكور، المستوى الثالث. شغلتهم ما هو يتخلصون من الجثث. شوف الجثث جنبهم كيف. لم يردن أي اتصال من الخادم المسؤول عن التواصل مع الأمير الرابع في منطقة الفي 2. فهمت. لو ربما انتبه تسردنيش لتحركاتنا. ايش دخل تسردنيش بكم؟ اعتقدت أننا سنحظى بوقت أطول قبل أن نكتشف مقرنا، لكن تقرير غياتهم يفيد بعكس ذلك. لهذا أريد أن إحضار أحد جنود جيش الأمير الرابع الخاصة لهنا، من تطوع الانضمام إلى الدوغمان في مهمة القبض على جندي خاص للأمير الرابع. يقول لك ما توفير سمسار توظيف المستوى 21. يقول لك أفضل الأعضاء بأعضاء الجسد. يقول تبديل الملابس مزعج. يقول أفضل العمل بأعضاء الجسد إذا أمكن. شوف شوف المنتهي. وفي دكتور برضه اسمه سودوم، طبيب خارج عن القانون ومختال. إذا يقول أنا بروح الحين. كم اسمها هذه مورينا تقول حسب معرفتي بشخصية الأمير الرابع سيود التخلص مني شخصيا جزاء على خيانتي، لكنه الآن في خضم حرب الخلافة. إذا لا يمكنني أبدا توقع متى أو كيف سأتحرك. أريد نقل عدوى مقطوعة الحب إلى أحد بجانب الأمير حتى أراقب تحركاته. الله، ما تدري من حرمة ذاك اللي على شكل حصان جنبه. حرام بالله لا تنتفوا لو كان منه أكبر جاسوس في العالم. ذيك بنت كلب والله. إذا وجدتم أحد الجنود المدرجين في القائمة فتعالوا به إلى هنا. يبدو أن الغرفة 3101 لم تعد صالحة. إذا استخدموا الباب سيعلن. واصلا مراقبة الباب يا أورالجي ويوكوتاني، مع أني لا أظن أحد سيدخل الآن غير جنود الجيش والمافيا، لكن إن وقع جندي خاص الأمر الرابع فادعوه إلى هنا. حاضر. المشكلة ستكون إذا أتانا جنود الأمير الأول. هل من تخريجه قانونية؟ هل من تخريجه قانونية نستطيع بها طردهم؟ أوه. يقول لك أورالجي مقاول صرف نفايات مستوى 21. ويوكوتاني مجسد محامي مجربين مستوى 27. يقول كلا لا يوجد. يقول له ما في طريقة تطردهم بها، تصرفهم خارجية بطريقة تصريف لهم الجنود الأمير الأول. أما أنتما يا نوطور وشوفلي فتحققان من وضع الغرفة 3101 بعد أن تعودا للغرفة 3131. نوطور مجسد سباك، وشوفلي محول هاكر مستوى 28، ونوطور 24. ذكروني لماذا سنعود للغرفة 3131؟ لأننا رجعنا من باب الغرفة 3131 ومررنا عبر الغرفة للتخلص من الجثث.
لذا علينا الآن أن نفعل العكس، ونذهب من غرفة التنظيف لغرفة التخلص من الجثث، ثم نخرج من الباب الذي دخلنا منه في غرفة المعيشة. مثلا هل عدت من البداية؟ لم تفهم. لماذا لم تفهم من المرة الأولى؟ وش أنا ما فهمت. قد يؤدي عدم فهمك بحياتي إذا كنا على المحك. سأتبعك مع أنك مزعج. ماذا كنت تفعل لولاي؟ وش السالفة؟ ما فهمت نظام الغرفة دحين أنا. وفي واحد جنبها لابس قناع كلب، تقول له دورك هو الأهم بلا منازع، احرص على إيجاده. الكلب يقول نعم. يقول أحتاج مستوى أعلى قليلا. دوغ مان معزز مصارع محترف، المستوى 36. ده شكل الحارس الشخصي. معك حق، الأفضل أن نعطيك الأولوية في منشأة القتل الجديدة حتى تتخطى المستوى 50. القطوة لا زالت تراقب. مايكل جاكسون جاي خذاها وقاعد يشوف الكاميرا ويقول لك أجل حراس دخلوا الغرفة اللي كان فيها القحم تقريبا، ما أدري أي غرفة والله. يقول لك تم التأمين، وصلنا بعد فرارهم من هنا. ثم الجثة هنا أيها القائد، إنه فرد من عائلة شاه. هكذا سنبرر فتح تحقيق إجباري. اتصل بمحطة الشرطة المركزية وطلب إذن بالتفتيش. قل إننا سنجري تحقيقا إجباريا بعد أن أطلق علينا فرد من عائلة النار، ثم لاذ بالفرار أثناء محاولتنا لفض العراك. يعني أنا ما أنا فاهم وشو الحين. إيش صار الغرفة في يعنيها؟ كيف طلعوا من الغرفة بدون ما يشوفونهم الحرة؟ والله لازم أشوف كذا مراجعة علشان أفهم صح، وأعيد الفصل 3 مرات. يقولك ألا يعتبر أفراد عائلة مدنيين بما أنهم لم يصرحوا بقائمة أفرادهم لقسم الأمن العام؟ بلى، ولكن هذه الغرفة مسجلة رسميا على أنها مقرهم، لذا ليس أمام الشرطة خيار سوى اعتبارها جريمة عصابة إلى حين القبض على الجاني. وهو اندحم في المقر حق عائلة اللي هي مورينا. المشكلة الكبرى ستكون في حالة موت مدني مزيف، فلا نعرف إذا كانت الشرطة سوف تصنف موته على أنه حادث صراع. إذا كان المسؤول بيروقراطيا بليدا ومتعصبا لمهنته فصنف الحدث على أنها مقتل فرد من العامة على يد المافيا، ستخرج الأمور عن السيطرة. لابد من اعتقال زعيمة مورينا قبل حدوث الأسوأ، والأفضل أن نتعامل معها ونقدمها لحضرة الأمير الرابع قبل أن تسبب له أي متاعب. اوكي، اللي فهمته دحين دول حرس الجنود أجوا للمقر حق مورينا، لقي جثة، بس الجثة دي مدري من هو قتلها. أهم هي جثة الشايب اختفى. ويقول له يبغون يحلون المسألة حق الجثة ببساطة. دول اللي في فراد الجيش علشان يرضون الأمير الرابع. يقول لك نستطيع تمشية الطبقة الثالثة بفضل تعاون عائلتي شو وشاء، لكن لا تحمل أثناء التفتيش إلا مسدسا يدويا حتى نتفادى استفزاز الجيش والملكي والشرطة قدر الإمكان. أيها القائد، ماذا؟ إذا كان في صف عائلة مستخدمين أو أكثر، فليس من الأفضل أن نؤلف دليلا عمليا لكيفية التعامل معهم؟ هذا واحد من الأفراد يقول للمسمو ذا الكابتن يقول نين ماذا يكون؟ أما عاد في الشرطة ما تعرف نين. يقول إنه اسم قوة خاصة انتشر استخدامها سريعا في السفينة، وهي تمثل تهديدا لا يستهان به. حتى سبب عدم تدخل الأمير الرابع فورا في هذه الحالة الطارئة يبدو أنه له علاقة بهذه القوة. أعتقد ألا غنى عن التخطيط المسبق في المعارك التي لا تجدي فيها الأسلحة التقليدية. يخرب بيت الطفل هذا، والله رسبكت يا رجل، والله ذكي، والله الطفل هذا ذكي اللي يتكلم للكابتن، والله راح احترامي. يقول من أبلغك بهذا التقرير يا حضرة الملازم وتوشين ساما؟
فولسكين ضابطة مكلفة بحراسة محل إقامة الأمير. الملازم ثاني فلوكسين إذا سيوصل بقوة على نقلها للطبقة الثالثة في منصب مستشار المعلومات. أما أنت أيها الراديو ستيشن فإياك أن أسمعك تختصر لقب الأمير الرابع دون تشريف مجددا، وإلا اقتلعت عينيك الشاردتين أيها الصعلوك الغر اللعين. إيش فيك النفسية يا الكابتن؟ بالعكس كلام يعني الأمن ما ذكر مشرف اسمه الأمير، يخرب بيت التعصب. يقول ستكون من الآن في المقدمة، ستتولى قيادة الطليعة تحت إمرتي. لا أعرف ماذا يكون هذا النان، لكنك سوف تكون أول ما نتلقى الهجوم به. هل فهمت أيها الحثالة اللعين؟ حاضر أمرك سيدي. البنت خويته تقول له أنت أبله؟ لماذا ورطت فولك معك أيضا؟ لأننا في أمس الحاجة إلى المعلومات. هذا الذكي أقسم بالله رهيب والله الولد ده. يقولك سبب تمرد مورينا زعيمة في هذا التوقيت بالذات واضح وضوح الشمس. حقا تظنينها كانت ستفتعل قتالا مع الأمير الرابع لو لم يكن لديها أمل في النصر؟ لا أدري، فأمامي الآن يقف مغفل آثار وسقط العريف من دون أي أمل في النصر. أنا من النوع الذي يخطط، ألم أنجح بذلك في استدعاء فولك إلى هنا؟ شين إن لم تغلق فمك اللعين الثرثر حالا سأقتلك بدون تردد. لا تناديني باللعين أيها الغر اللعين. قول أمرك سيد اللعين. قل له لا تناديني باللعين يا الغر اللعين. والله فل الآدم ذا يا أخي، ريسبكت والله ريسبكت والله، ده دماغه شغال. يقول لك لعل هذه آخر مرة نحضر فيها معركة اللعن الشهيرة بين خريجي الصف الرابع من الأكاديمية العسكرية الملكية. تفاءلوا خيرا تجدوه، لكنه فعلا احتمال معقول من وجهة نظر موضوعية. يعني ذولا خريجين من الأكاديمية العسكرية الملكية، يعني حرفيا الجنود دولة الأمير الأول يقدر يوظفهم عنده، لأن في شروط من قدرة الأمير إنه اللي يعين الناس لازم يكونوا متخرجين من الأكاديمية العسكرية الملكية. يعني ذولا حرفيا يقدرون يصيرون جنوده. والطفل هذا لو يصير مع الأمير والله الأمير بيصير أقوى. يقولك الجثة التي وجدناها قبل قليل كانت ميتة منذ أيام، وواضح أن صاحبها توفي قبل التفتيش العام الثاني على الأقل، وبالتالي فسبب عدم وجود الجثة هم أنهم كانوا يتجنبون إيجادها. يقولك كثيرا ما يراعي الجيش والشرطة النزاعات المافيا إلى حد ما، يطمسون الأدلة بشرط ألا تمس العامة. لكن أثناء التفتيش العام لم يكن الجيش أصلا يشك في ورط عائلة دفع على الأرجح لم يفحصوا مقرهم إلا صوريا واكتفى بأقوالهم. هذا طبعا لن يخفي على الشرطة، إذا غالبا سيلجأ طبيبهم الشرعي لتمديد التاريخ المحتمل للوفاة حتى يكون معقولا مع توقيت التفتيش العام. لكن ماذا عن جمعية الصيادين؟ إذا شاركوا في تشريح الجثة وسيتغير الوضع كليا، لأن كل شيء سينفضح مهما حاولوا التستر. ثم ماذا لو فقدت الجمعية ثقتها في التحقيق؟ سلطات كاكين وقرر أعضاؤها التحري بأنفسهم. ليست المهمتان الأساسيتان للجمعية هما حراسة الأمراء وتقديم الدعم اللازم للسلطة المركزية في الطبقة الثالثة. لا أظن أن مجرد صراع بين المافيا سيدفعهم لإجراء بحث جنائي معمق. والله الوضع فوضى قسم بالله. المشكلة تكمن في مهمة الحراسة تلك. غالبا لم يكن الصيادون يعلمون أن المهمة تشمل مراسم بويضة الجرة، فحتى نحن الحرس الخاص لم نعلم بذلك إلا بعد انطلاق الرحلة. إذا اكتشفت الجمعية صلة القرابة التي تجمع بين الأسرة الملكية وزعماء المافيا، فلن يكون غريبا أن نضيف إزالة المافيا ضمن مهمة حراسة الأمراء. يعني لو جمعية الصيادين تعرف أن الأمراء هم القادة حق المافيا راح يمحون المافيا محي.
ممكن يشكلون برضو خطر على الأمراء. واحد من الجند يقول هذا خطير، يقول فهمت ذلك سيصب أيضا في مصلحة القسم القضائي الذي يحاول تعزيز استقلاليته. بالضبط والأمير الأول أيضا سيستفيد من زوال المافيا، بالتالي إذا انتشرت بين الناس شائعة ولو احتمال تحرك الأمير الأول والفرع القضائي وجمعية الصيادين كلهم معا بهدف القضاء على المافيا، وستندلع حرب بين دولة كاكين والمافيا. أوه صحيح يا أخي، الأمير الأول له ميزة. الأمير الأول ميزة جنوده إنهم كلهم رسميين، ضباط متخرجين من الأكاديمية، يعني ناس نظاميين. بينما الأمير الرابع والسابع والثالث اللي هو زنجلي، دول كلهم عصاباتهم، دول كلهم زعماء مافيا، فهم بيتضررون لأنهم مو رسميين، والمفروض ما يكون لهم علاقة مع مافيا لأنهم أمراء. فوالله ميزة الأمير الأول قوية في هذا الشيء، ولك تخلص إيه من أعضائهم القدامى دون تعويضهم بآخرين جدد، ثم ركوبهم بالسفينة بصفتهم مدنيين دليلان واضحان على محاولة الإخلاء بالتوازن. ما قاله العريف صحيح، فمجرد أن يتخذ مدير الشرطة مستجد القرار الخاطئ قد تصبح كلماته النقطة التي تفيض الكأس. لا بأس عندي بالحرب، ولكن تلك ستكون مجرد فوضى منقطعة النظير إذا اتحدت عائلات المافيا وبدأوا بتجنيد العامة هم مساكين، من أجل هب ودب قتل فيهم، والله مساكين. إذا اتحدت عائلات المافيا وبدأوا بتجنيد العامة في الطبقتين الرابعة والخامسة، فسيفوقوننا عددا بأضعاف مضاعفة، وحينها سينتهي أمرنا بلا شك. هذا الذكي دحين يسأل يقول عندي سؤال أيها العريف، غير لماذا لا تعير انتباهنا الذين يثرثرون ورائي مع أنهم تكلموا أكثر مني بكثير؟ العريف يقول لأنهم يتميزون بعدم كونهم حمقى مثله. لا الله الآدمي ذكي. يقول العريف برضو يقول كما أن فحوى حديثهم يتوافق مع رأيي، يجب اعتقال مورينا برودو بأسرع وقت ممكن. اقتنعت الآن حضرة العريف معصب بذاك. يقول لكن أوتشين أيضا معه حق أيها القائد. مموري هل تسمحين بتقبيلك؟ هذا الذكي خق عليها لأنها صدقنه. ريلاكس يا ولدي، ريلاكس ريلاكس. تقول له أهلك تمرد مورينا وامتناع الأمير تسردنيش عن الرد حقيقتان لا غبار عليهما الآن، عشان معرفة للطباع الأمير لا يوجد سبب وحيد قد يدفعه لتأجيل الانتقام من الخونة، وهو أن يكون قد وجد سلاحا جديدا، يعني لعبة جديدة معناها. هل تلمحين لتمرين وتفكيك تجميع المسدسات؟ خاضه الأمير في الصف السابع. سمعت إشاعات عن ذلك، يقول أنه حبس نفسه في غرفته وظل يتدرب بلا طعام أو نوم إلى أن حطم الرقم القياسي في الأكاديمية العسكرية، لكن ذلك الرجل قال أنه كان يلعب وليس يتدرب. لا تقل ذلك الرجل. يعني دول عارفين أن الأمير موهوب بالفطرة، إذا كان يبغى شيء بيجيبه. قال لك قفل عليه نفسه في غرفة في الأكاديمية وجلس يتدرب بعد المسدس لين حطم كل الأرقام القياسية حق الأكاديمية، وبعدها طلع وقال لهم كنت ألعب. ولك تشاجر الأمير مع أحد زملائه أثناء ذلك التمرين، فأطلق الأمير النار على ساقه بعد اختتام حفل توزيع الجوائز، لكن هذه المعلومة سر. تلك الحادثة الشهيرة التي قال فيها زميله يمكنك أن ترد إذا تفوقت على رقمي. وما حدث هو أن الأمير قرر الرد بإطلاق النار بدل الرد بالكلام. يعني في واحد استهبل على الأمير، قال له أنا أحسن منك في التصويب. الأمير قفل على نفسه وجلس يتدرب لين صار أفضل من اللي هايط عليه. بعدين قال له ذاك اللي هايط عليه قال له لما تصير أحسن مني ذيك الساعة تعال كلمني.
وإذا صار أحسن منه أجي طخ أمه وقالوا فيها يمكنك أن ترد إذا تفوقت على رقم ما حدث. هو أن الأمير قرر رده بإطلاق النار بدل الرد بالكلام. حجة زميله كانت منطقية: إذا كنت ستتعالى لأنك أمير فعلى الأقل حقق أرقاما تدعم تعاليك. أوف أوف، الله هايط عليه، والله هايط على الأمير الرابع، يخرب بيت احترامي. صح إنك مت الجندي لكن احترامي. قال له إذا أنت بتسوي نفسك أمير على راسنا فأقل شي خلى عندك أشياء تدعم كلامك كأمير، أو أرقام أو أدلة أو إثباتات تدعم إنك أمير، أو أرقام تدعم تعاليك علينا. يعني عطني شيء يثبت إنك تستاهل إنك تتفاخر إنك أمير، إنك تتكبر علينا. والله ريسبكت للجندي، لكن هذا وحده ليس مبرر لإطلاق النار على أحد، إنه حقا سريع الانفعال. الحجج المنطقية محرمة مع الأمير. أظنك الوحيد القادر على الحديث معه بكلة احترام والنجاح دون أن نطلق عليه. تقصدون أن سبب عدم انتقام الأمير فورا من عائلة إيه هو لأنه الآن يتعلم ما يدعي قدرات النين؟ نعم، أظنني قدمت أدلة تدعم هذا الافتراء. علينا الآن أن ننتظر قدوم فولكسين حتى نتحقق من معلوماتها ونستطيع تضييق الاحتمالات. لكن مهما كان الحال، أظن من الواجب استبعاد الافتراض القائل بأن مورينا برودو لا تملك قدرة نين. علينا أيضا محاولة توظيف وتحريك قواتنا دوريا دون إثارة الشبهات. نعم، من أجل التحضير الأسوأ. لما ذلك؟ أي عملية إزالة ممنهجة ستكون حتما من أسرار الدولة، ولن يعرف الحرس الخاص توقيتها وتفصيلها. وحين تبدأ العملية سيخترقون سببا لإغلاق الممرات بين الطبقتين الثانية والثالثة. أنا بدأ يجيني أورور، كثرة كلام ما أنا قادر أفهم وش اللي يصير بين الطبقتين الثانية والثالثة، وش يصير المرور فيها حكرا على جنود الجيش الملكي. وبالتالي فأسرع وأنجح طريقة متوفرة في وضعنا هو انتظار اللحظة التي سوف يرفضون أو يؤجلون فيها طلبات تحريك قواتنا، وتلك ستكون إشارة لوقت بدء العملية. أثرتم أعصابي، إنكم فعلا متميزون. لا أظن صعبا عليكم أن تصبحوا مساعدين مقربين للأمير أو ضباط في الجيش الملكي. لماذا أنتم هنا؟ أن ذلك العمل مرهق. كلهم كلهم قالوا. والله للأمانة الجنود هذولا والله مرة أذكياء، والله مرة أذكياء وفاهمين وكل شيء. حتى هذا القائد حقهم قال لهم أنتم مميزين، ليش ما تروحون للحرس الملكي؟ كلهم قالوا له لأن ذاك العمل مرهق تعب. قال لهم يا لكم من حفنة وكسالى، أريد أرى أن الوحيد الذي يطمح للترقية. البنت ديك تقول كسالى، طرأ علينا أن نصرخ. نحن أصدقاء الأمير ويجب أن نكون إلى جانبه، ليس باليد حيلة، فنحن نعرف طبيعة الأمير، لقد ولدنا وترعرعنا معها. مع ذلك نحن القرار يعود للتسيير وحده، طالما أنه هو نفسه يعتقد لا بأس بهذا. فماذا عسانا؟ لسنا أصدقاء عاديين طبعا، ربما لو اختلفت مكانتنا وظروفنا لكنا كذلك، لكن لهذا من الأفضل بقاء الوضع على ما هو عليه. كلما اقتربنا أكثر نبتعد أكثر عن مرتبة الصديق، ولذلك نقولها بملأ أفواهنا دون أن نتزحزح من الكعب. تسيري أحقا لا بأس عندك عندك في البقاء الأمور هكذا. أفا يعني دول الحرس اللي يعني الخمسة دول اللي من الحرس الملكي، الشطر دول أصحاب سردنيش، بس من بعيد يقولون نحن خايفين لو تقربنا منه، يعني صرنا أتباع مباشرين، راح تقل مكانتنا كأصدقاء عنده.
يعني كلهم يحبون الهبل ده، وجايبين الصورة وهو يطلق على على الرجل وما أدري على راسه الأمير. يقول يتعلم حضرة الأمير الرابع أنني حاليا تحت إشراف مساعدته فيها كما توقعنا. هذا في غاية السرية على فكرة. إن أخبرتم أحد فتخفض رتبتكم فورا وربما أكثر. أي نوع من القوة هو هذا النن؟ لا أدري، فهو كما أخبرتكم في غاية السرية. مؤسسة حكم، فقد كنت سأبدأ البحث في أمره بجدية. أعتقد أنك كنت سبب توقفك. هل أنت غاضبة؟ وكيف لا أغضب؟ لقد قابلت جزائي بالعداء. أخبرتك بما أعرف من باب التحذير ليس إلا، فذهبت تثرثر به أمام العريف في يابيل. هذه البنت اللي كانوا يبغونها تجي وتقول لهم، هذه اللي تكلمت عن إن دحين. لقد قابلت جزائر، لم أقصد أن أضرك، فقد كنت بحاجة للمعلومات، وجئت بتلك الفكرة لنقلك إلى هنا بأقل خطر ممكن. البنت دي تقول لي يا غباك، تظن أن غيبر الذي ترك على القمة خيرا سيتنازل لك ويعمل بكلامك؟ بل لابد أنه الآن يتحجج بي لمنع أي اتصال بجنود الطبقات السفلية. معك حق، لكن مع ذلك راهن على احتمال 5% أن يوسع غيبر مداركه ويطيع ضميره ثم يستمر في التواصل معنا. حسن الأمر سيان ما دمت لم أعد في الطبقات العليا، ولا أظن غيبر سيستطيع استخراج أي معلومات من ثيتا أصلا. أعلم أنك وثيتا صديقتان لك. هذه خويك ثيتا، لكن هل ذلك يكفي تطلعك على معلومات بلغت السرية؟ صحيح أنها لم تخبرني مباشرة عن النيل، لكن هناك أمور أخرى شدت انتباهي. فبعد بث الطوارئ الذي علم الأمير أعلم الأمير بوجود النيل، بدأت ثيتا تتصرف بغرابة، ومثلها فعل سالكوف الذي كان يلازمها. حتى عدم الرد قد يحمل لك أجوبة اعتمادا على كيفية طرح السؤال. حتما كان بإمكاني التوصل لحقيقة الأمر لو استمرت، لكن ليس باليد حيلة الآن. سأبذل كل ما بوسعي من هنا في الأسفل. تقول أين كل من يناظرون؟ تقول لا تقلقوا، فأنا أيضا أشاطركم نفس التفكير. لا شك في استخدام مورينا برودو للنين، ولهذا السبب لكي ننجو بحياتنا فنبذل كل ما بوسعنا لتجنبها. اطمئننا، فولك ما زالت كما نعرفها. يعني هم خايفين يحاربون مورين عشان ما يموتون لأنه ما عندهم منها. ويقولوا تطمنا، كنا نحسبها بتحارب مورينا وتقتلنا. هذا مفهوم كلامه. يقولون اطمئننت ففولك ما زالت كما نعرفها. اسمح لي بتذكيركما ولو نسيتما أن كلامي هذا لا يعني استقالتي من العمل أو تخلي عن طموحي الوظيفي. علينا التظاهر بالبحث، بينما في الحقيقة نهرب بكل ما أوتينا من القوة. ألا تفهمان مدى صعوبة هذه المهمة؟ أليس السهلة في وجه مورينا معروف عندنا، بينما هي لن تميز وجوهنا. كلا، الأرجح أنهم يعرفون هويتنا. رسام الوشوم الذي علم جنود الجيش الخاص فرد سابق في عائلة إيه، يبدو أن الأمير أنقذه بتهريبه من مجزرة إيي التي تلت تنصيب مورينا، لكن عائلتهم ما زالت تحتفظ ببياناتنا في الغالب. هل النن فعلا بهذه الخطورة؟ إيه نعم. روح أسأل هيسوكا. لست أعرف تفاصيل قدرات النن، لكن مما استنتجته من سلوك ثيتا وسالكو، وقوته تعادل قوة السلاح. لا ينبغي أبدا أن يخرج للوجود. لك هذا الولد الذكي يقول ألم أقل نفس الكلام قبل قليل؟ قلت أنه أخطر من المسدسات، ربما لأن قدرتها على الإقناع أفضل. قولوا له الفرق في وزن كلامكم أنت وفولسيكن كالفرق بين القطن والأوزميوم. الأوزميوم تقول لك معدن ثقيل. بما أن الأمير يحاول تعلم النت،
أفلا يعني ذاك أننا أيضا نستطيع استخدامه؟ لربما استطعنا البحث في هذه الكماليات لو كنا في الطبقة الأولى، أما هنا في حماية أنفسنا هي الأولوية. أفراد يتمتعون بأفضلية كبرى علينا بما أننا لا نعلم عنهم شيئا. يجب أن نتواصل مع عائلة وشاء بأسرع ما يمكن، لكن واحد قوانا يقولون علم فولك. إذا قبضت مورين على أحدنا سنرد منفردين على حدة، كلهم يعانون لبعض يسكتون. نعم، فلنفترض ذلك. للأمانة فصل، انتهى الفصل. للأمانة يا أخي فصل فيه هذا واجد للأمانة، وأحس إني والله ما استوعبت كل شيء. يبغالي والله أجلس أراجعه كذا مرة وذا. بس اللي فهمت إن الخمسة دولة أصحاب تسردنيش، مدري الستة دولة أصحاب تسردنيش، وهم دحين في الطبقة الثالثة، ما يبغون يروحون للأولى والثانية، أو يمكن هم في الرابعة حتى. هم ما يبغون يروحون فوق لأنهم أول شي مهم متعلمين أنن، ثاني شي خايفين لا يموتون. فهدفهم الوحيد ده ما هو إنهم يتظاهرون إنهم يحققون أو مع الأمير أو شي زي كذا، بينما هم يبغون يهربون من السفينة. عشان كذا هذا هو اللي فهمته للأمانة منه. وبس كذا وصلنا للنهاية. والله يبغى أراجع مرة ثانية وأعرف. وفي النهاية إذا عجبك المقطع حط لايك واشتراك ونشر وكرر يا جماعة. ما أقدر أحط الصور لأن الصور بتضر قناتي. وفي أمان الله.